parts of a circle. Parts of a circle يعني أجزاء الدائرة. center المركز. radius نصف القطر. diameter القطر. cord water. secant القاطع. tangent المماس. sector قطاع دائري. segment segment قطعة من الدائرة. segment arc قوس. what is this ايه يعني الجزء ده في الدائرة اللي مظلل كله بالأحمر من أوله لآخره ده بنسميه ايه بالإنجليزي؟ نقول الكلمات تاني. parts of a circle أجزاء الدائرة. center مركز. radius نصف القطر. diameter قطر. chord water. secant قاطع. tangent مماس. ولو قلنا tangency point نقطة التماس. tangency point نقطة التماس. sector قطاع دائري. segment قطعة من الدائرة. arc قوس. وهنذكر في التعليقات الجزء الأخير اللي معلم عليه بالقلم. thanks goodbye.